سؤال دايما بتسأله لنفسك أول ما تاخد قرار إنك خلاص هتخش البورصة وتعمل محفظة أسهم، وهو إزاي أقسم محفظتي. أول حاجة احنا اتكلمنا عنها إن احنا بنقسم المحفظة يكون فيها إدارة مخاطر كويسة بحيث إن أنا مخسرش. احنا قلنا أول قاعدة استثمارية لازم تكون في دماغنا هي ألا تخسر، بعد كده إن شاء الله المكسب هيجي. عشان كده أنا طريقة تقسيم المحفظة هي اللي هتحميني من المخاطر. أنا نفسي بوصي إن احنا دايما نقسم محفظتنا لأربع أقسام، 3 أقسام رئيسية والجزء الرابع هنتكلم عليه في الآخر عشان ده هو اللي هيلحقنا لما تحصل أي مشكلة وهيحقق لنا أرباح إن شاء الله في الفرص اللي بتظهر يعني من وقت للتاني. أول قسم هنسميه الأسهم ذات العوائد. يعني إيه أسهم ذات العوائد؟ هي الأسهم اللي بتدي كوبونات أو بتوزع كوبونات سنوية بشكل دوري مستمر. الشركات دي طبعا عشان توزع كوبونات لازم تكون بتحقق ارباح، واحنا قبل كده اتفقنا ان توزيع الارباح اما بيكون على شكل كوبون نقدي يعني فلوس يتنزل لك في حسابك فلوس، او عن طريق اسهم مجانيه ان هو يديك اسهم مجانيه او زياده راس مال ان بدل معاك سهم يبقى سهمين، ولكن طبعا دي ليها حسبه نتكلم عنها فيما بعد. يبقى الاسهم دي لازم يكون معاك منها اسهم في محفظتك. تقسيمه داخليه بقى الاسهم ذات العوائد دي عندنا نوعين منهم. اول نوع ان هو شركه كويسه قويه بتعمل ارباح سنويه بنمو معقول، هنا ممكن النمو يبقى 10 20% مفيش مشكله ابدا، ولكن بتحقق ارباح بشكل دوري. واسهم تقيله زي مثلا ايه في السوق المصري اللي عندنا، زي مثلا ابو قير للاسمده، زي موبكو، زي المصريه للاتصالات، زي النساجون الشرقيون وهكذا. دي شركات قويه بتحقق ارباح سنويه، عندها توزيع ارباح سنوي وكوبونات سنويه. تمام. هندخل بقى التانية ان احنا نشوف نعرف منهم بقى مين دلوقتي اللي يكون جاذب للشراء شويه ولا لا. ده بقى للمفاضله ما بين الاسهم زي اللي انا قلتها دي، حاجه زي مضاعف الربحيه او حاجه زي نتائج الاعمال السنويه والكوبون المتوقع في السنه اللي احنا هنخش فيها هذا السهم. تاني حاجة من أسهم العوائد والكوبونات دي الأسهم اللي عليها طفرات، يعني مثلا في طفرة إقليمية أو محلية أو دولية في قطاع ما، زي مثلا طفرة الذكاء الاصطناعي اللي سايقة البورصة الأمريكية ومؤشر الناسداك وأسهم التكنولوجيا بقالها دلوقتي داخلة في سنتين، زي مثلا الهيدروجين الأخضر والسماد الأخضر ومعرفش إيه وهكذا. يبقى دي شركة قوية بتحقق أرباح، ولكن احنا في نمو كبير هيحصل في الشركه دي هينعكس على ارباحها، هيخليها من بس شركه ذات عوائد اللي ان كمان النمو الارباح بتاعها يعلى جدا. زي مين كمان؟ زي شركات الادويه الحكوميه اللي في السنين اللي فاتت حصل نمو كبير جدا في ارباحها. هي كده كده شركات بتحقق ارباح بتوزع كوبونات دوريه كل سنه، ولكن اللي زاد عليها بقالنا سنتين ان في طفره كبيره جدا في ارباحها عدت ال 90% كمان. ليه؟ لان في انتعاشة كبيرة وتحريك لأسعار الدوائر. يبقى احنا كده أول قسم عندنا قسم الأسهم ذات العوائد، يعني اللي بتحقق أرباح مستمرة بنمو معقول وبتوزع كوبونات أو أسهم مجانية بشكل ثابت سنوي. تمام؟ قلنا إن دي عندنا منها تو كاتيجوريز أو يندرج تحتها نوعين. أول نوع الأسهم العادية اللي زي ما اتفقنا عليها بكل الكرايتيريا اللي قلنا عليها، بس النمو بتاع أرباحها مش كبير، يعني عادي 10 20% عادي، ولكن توزيع الكوبون بتاعها دوري وكل سنه. اما النوع الثاني وهو الاحسن وهو الاهم وهو اللي عليه العين، ان دي حصل لها طفره في النشاط بتاعها خلال الفتره القصيره الموجوده، ممكن يستمر لفترات طويله قدام. زي قلنا مثلا اسهم الادويه في الوقت اللي فات، زي مثلا اسهم البتروكيماويات من 3 سنين لما دخل ناس يستحوذوا عليهم، زي دلوقتي مثلا قطاع البنوك اللي عليه ادراجات وعليه استحواذات وهكذا. يبقى دول عندنا اهو من القايمه دي او النوع ده، يبقى ممكن عندنا فيه سهمين او 3. تمام؟ من اول قايمه اللي هي اسهم ذات العوائد. تاني قايمه اسهم اللي هي اسهم النمو. اسهم النمو برضو هي اسهم مش ممكن تكون ما بتوزعش كوبونات او بدات توزع قريب، ولكن نمو الارباح بتاعها كبير. نمو الارباح بتاعها ممكن يعدي ال 25%، 30 40 50% 60%، وبتبقى اسهم غالبا صغيره شويه او شركات صغيره شويه، مش شركات كبيره. ودي برضو هنقسمها لنوعين رئيسيين. اول نوع وهو اسهم اللي هي اسمها ستارت ابس، يعني اسهم لشركات جديده لسه مدرجه قريب، زي مثلا بنيان، زي جورمي، زي توسع، زي هيبكو. دي بتبقى شركات مدرجه زي ديجيتايز كتير. اسهم غالبا بتبقى اسهم لشركات متوسطه او صغيره، ولكن
في معدلات نمو كبير. هي ممكن تكون مش هتوزع ارباح، ممكن توزع طبعا لكن ممكن مش هتوزع. ليه؟ لان شركات النمو دايما مش بتوزع ارباح، بتخليها معاها عشان تعرف تكبر نشاطاتها وتعمل توسع. فممكن ما توزعلكش فلوس، ولكن ممكن تديك اسهم مجانيه. اسهم مجانيه انت تاخد اسهم نظير زياده راس مال الشركه، ونظير ان الفلوس دي انا اخليها في الشركه اعمل بيها توسعات. تمام. وكمان ممكن كمان تعمل اكتتابات كمان، يعني ممكن الشركات دي تعمل اكتتابات عشان تزود راس مالها، زي مثلا ما توسع اهي طالبه اكتتاب مع ان هي لسه مدرجه قريب جدا، وكمان الشركات التانيه ممكن تطلب نفس الطلب. فده النوع الاول من قائمه اسهم النمو، وهي شركات الستارت ابس او الشركات الحديثه اللي بتحقق نمو كبير. مش لازم تكون بتحقق ارباح، لكن انت هنا بتشتري النمو اكتر من الارباح. ولو عايزين مثال عالمي زي انفيديا شركه حصل نمو كبير جدا في النشاط بتاعها. يعني ممكن بس طبعا انفيديا شركه كبيره جدا، يعني مش هنقدر نحطها خالص في شركات متوسطه وصغيره، ده ممكن تكون هي كمان من النوع اللي قبليه اللي هي شركات ذات عوائد، ولكن طبعا حصل طفره رهيبه زي طفره الذكاء الاصطناعي فيها. فدي لا، خليها في القائمه اللي فوق. اما القائمه اللي تحت فاحنا قلنا امثله كتيره منها، قلنا جورمي، قلنا بنيان، قلنا ديجيتايز، قلنا هيبكو، قلنا اسهم كتير من الاسهم اللي على الشاكله دي يعني. تاني كاتيجوري او تاني نقطة في اسهم النمو، وهي اسهم اعادة الهيكلة. هي ممكن تكون دي شركات صغيرة بتكسب بس ما بتكسبش كتير، او شركات بقالها فترة في السوق ولكن تعثرت شوية لأي سبب، خسرت شوية وكسبت شوية، زي مثلا أزمة كورونا ما جت أثرت على أسهم كتير وشركات كتير في أرباحها، فكانت بتوزع كومونات وما بقتش توزع، أو بتحتجز أرباحها عشان تكبر ومش عارفة تكبر. فدي اسمها شركات إعادة الهيكلة. وأكبر مثال عليها الشركات اللي بتطلب اكتتاب بنسبة كبيرة، زي مثلا ماكرو جروب، زي مثلا الخليجية الكندية، زي مثلا مين تاني، أسهم كتير قوي اللي هي طلبت، زي الأسهم كتير اللي طلبت اكتتابات في الفترة اللي فاتت، ولكن شركات كويسه. مش هقول لك ان هي شركات كانت بتكسب على طول، يعني شركات عارف متذبذبه، يعني شويه بتكسب وشويه بتخسر. مش شركات بتخسر برضو على طول الخط وكل ما تديها فلوس تخسرها، لان دي هنحطها في كاتيجوري المضاربه زي كوبر وكريست مارك وهكذا. ولكن ممكن نحط في الكاتيجوري دي شركات كانت كويسه وكانت بتحقق ارباح كويسه، ولكن حصل تعثر بسيط فيها سنه سنتين، فبدات تخسر او بدات نتائج اعمالها تتاثر، فعايزه فلوس، عايزه ضخ فلوس، عايزه اعاده هيكله. وبالفعل خدت القرار بتاع اعاده الهيكله وتوافق عليه من الهيئه وتوافق عليه من الرقابه الماليه، مش لسه طي المراجعه او ان احنا هنشوف هيعمل ايه وهيسوي ايه. تمام. فمثلا ممكن نحط كمان معاهم مثلا نهر الخير، ممكن نحط معاهم المطورون العرب، يعني كذا شركه كده اللي هم ماشي حالهم ولكن حصل تعثر ليهم فعايزين فلوس، فدي اسمها اعاده الهيكله. برضو الدرجات الربحيه في الكاتيجوري بتاع النمو ده، سواء كانت ستارت ابس او سواء كانت اعاده هيكله، بتبقى الربحيه بتاعتها المتوقعه كبيره كليا انا كمساهم من سعر السهم، ولكن ان انا اربح من الشركه نفسها بيبقى صعب. ليه؟ لان الشركات بتبقى عايزه الفلوس دي فمش بتوزعها عليك. ممكن تديك اسهم مجانيه، بس احنا قبل كده قلنا نظريه الاسهم المجانيه دي قصب بخمسه وخمسه قصب، يعني انت معاك سهم بجنيه معاك سهمين الاثنين بجنيه برضه، كل واحد بنص جنيه. فهم عملوا كده عشان ياخدوا زياده راس المال، الفلوس الزياده. تمام. فدي تاني قايمه. يبقى اول قايمه قايمه العوائد والكوبونات، تاني قايمه قايمه النمو. العوائد والكوبونات قلنا بتضم اللي هي الشركات المستقره اللي بتوزع كوبونات دوريه. تاني حاجه الشركات اللي عليها طفره في النشاط بتاعها، زي ما قلنا مثلا الاسمده او البنوك او الدواء او بره الانفيديا. تاني قايمه القايمه اللي هي النمو، اول حاجه الستارت ابس زي جورمي وبونيانو وهيبكو وما اعرفش ايه. القايمه الثانيه زي شركات اعاده الهيكله زي مثلا ماكرو جروب وتوسع، والشركات اللي عملت اكتتاب والشركات اللي هتعمل اكتتاب. تمام. يعني الشركه حتى ممكن تكون شركه مضاربه وتعبانه وخسرانه وملهاش لازمه بس تكون في قائمه المضاربات، لكن فجاه ان هي عملت بقى خطه لزياده راس المال واعاده الهيكله، هنبدا ننقلها للكاتيجوري الاعلى ده اللي هي بيبقى اكثر امانا شويه واكبر توقعات للربحيه. ولكن طبعا في الايام الاخيره لازم نتاكد ان الخطه تم الموافقه عليها من الرقابه الماليه، عشان ما تجيش ترفض الاكتتاب والاسهم تتكحول زي ما حصل مثلا في فيتنس برايم، زي ما حصل في الاولى للاستثمار وهكذا.
طيب تالت كاتيجوري، والكاتيجوري اللي انتوا بتحبوه، والكاتيجوري اللي انتوا بتلبسوا في وشكم اول ما تخش البورصه تلاقي فلان الفلاني ولا علان العلاني قال لك على السهم الفلاني ويلا ده اللي هيطير وهيحلق في سماء البورصه، تروح لابس في وشك في السهم ده بكل محفظتك تلبس في الحيط. وهي اسهم المضاربه. اسهم المضاربه هنقسمها برضو لحاجتين: اسهم مضاربه عاليه الخطوره واسهم مضاربه عاديه. اسهم المضاربه العاديه هي شركات بتكسب عادي خالص، بس بتكسب على قدها او يا دوب ماشي حالها، او كانت بتخسر زمان كتير وبقت تكسب شويه الايام دي، بس ولا عندها قعده هيكله ولا في دماغهم ولا اي حاجه. الشركه ماشيه بالزق كده وبتكسب قرشين وممكن اصلا ما توزعهمش ولا تعمل اي حاجه وماشيه زي كده. زي مين؟ زي الغربيه الاسلاميه، زي اسماعيليه تطوير، وفي في انواع كتير يعني الواحد طبعا ذاكرته مش حاضره يعني. ولكن الكاتيجوري ده في منه اسهم كتير جدا، تمام؟ اللي هي اسهم شركات بتكسب، بس بتكسب مكسب على قدها، ولا بتوزع كوبونات، ولو وزعت تبقى توزع فين وفين، ولا بتوزع مجاني برضو ولو وزعت يبقى فين وفين، وماشيه كده بالحلاوه، وكل شويه يحصل فيها جيم موبوله والدنيا تطلع وبعد كده تنزل ايه، ترجع تنزل تاني او حتى ما تنزلش، مش فارقه. فدي وكمان ممكن يخش في الشركات دي الشركات المضاربه اللي مثلا ليها قيمه، يعني ليها مثلا عندها اراضي، عندها زي عربيه حليج اقطان كده، عندها اراضي، عندها اصول، ولكن ولا في كلام عن بيعها ولا كلام عن الاصول، فانا كده كده مش كسبان حاجه. الشركه ما بتكسبش او حتى بتكسب بسيط خالص او بتخسر بسيط خالص، ولكن البروفيت العائد عليا كمستثمر ما فيش. الشركه ما بتوزعش حاجه ولا حتى سعرها بيغلى بقدر ايه يعني ايه يخليني قاعد فيها. زي العامه استصلاح اراضي مثلا، قبل طبعا الطفره بتاعه الموضوع الاراضي، لما جهاز مستقبل مصر دخل استحوذ على العربيه اراضي فرفع كل الاسهم معاه. ولكن حزقان الغربيه الاسلاميه، اسماعيليه تطوير، شركات عندها اصول وعندها عربيه حليج. معظم شركات الاقطان عندهم اصول كويسه، ولكن النشاط بتاعها بعافيه شويه، فيعني شويه تكسب شويه تخسر، ولكن ما بتوزعش حاجه، فبيبقى بولات او جيمات عليها. طيب اخر واحد بقى اللي هو قائمه الاسهم المضاربه عاليه الخطوره. دي بقى شركات ولا عندها اصل ولا عندها فصل، وشركات بتخسر وكل سنه خساره فوق الخساره، ويعملوا زيادات راس مال ويخسروا، ويعملوا معرفش اسهم جايه منين ويخسروا، وكانها تحس انها محرقه فلوس. الاسهم دي بتبقى طبعا خطره جدا، لان مفيش اي بيز انت قائم عليه. زي مين؟ زي بقى كريست مارك، زي كوبر، زي رامكو. ممكن يقعد يكلمك 100,000 مرة إن الأسهم دي والشركات دي ليها أصول وليها ومعرفش ليها ملايين وليها مليارات، ولكن أنت مستفيد إيه؟ السهم في الآخر لو اتصفى ممكن يبقى أنت نفسك ما يطلعلكش منه جنيه. زي مثلا الأهرام للطباعة. الأهرام للطباعة الأصول بتاعتها قرب ال 200 مليون جنيه وخسايرها قرب ال 200 مليون جنيه. يعني لو صفوا الشركة ممكن يقول لك يلا خد ده، أنت يا ابني أنت مساهم في الشركة دي، تعالى يا ابني هات فلوس، هات 20 جنيه ولا حاجة عشان نكمل تسديد ديون الشركة. لان زي ما قلنا ان المساهم غارم، المساهم ده داخل مساهم في الشركه، اما صاحب السند او صاحب الصك او صاحب اذن الخزانه ده داين، يعني زي البنك يجيب فلوس يسجنك. لكن المساهم انت يا باشا ليك الحلو وليك الوحش الاثنين، شركه فلست هتفلس معانا. فدي الكاتيجوري الاخير وده اخطر كاتيجوري. والعجيب والغريب ان معظم الناس الوافدين الجدد على البورصه بيبقى محفظتهم سهم واحد، سهم من الكاتيجوري ده اللي هو اسوأ كاتيجوري في السوق، اسوأ نوع من انواع الاسهم هو اسهم المضاربه عاليه الخطوره. ليه؟ عشان كده الناس كلها خسرانه، الناس كلها بتولول، الناس كلها طالعه تلطم على السوشيال ميديا ان احنا خسرانين وطالعين عين ابونا. معاك ايه يا ابني؟ معايا بكل محفظتي كوبر يا باشا، معايا بكل محفظتي كريست مارك يا باشا، معايا الاهرام للطباعه بقالي 40 سنه يا باشا محتفظ مش راضي يطلع. طب ما هو مش هيطلع ليه؟ فهي دي قائمه الاسهم عاليه الخطوره اللي لازم مش نتجنبها، لكن ما ينفعش اصلا الكاتيجوري ده يمثل اكتر من 10% من محفظتك باي حال من الاحوال، باي حال من الاحوال ما يزيدش عن 10%. طيب انت عايز تقسم، طب قسم لنا بقى اي اول قايمه اللي هي بتاعت اسهم النمو، خدت فيها سهمين ثلاثه يبقى نسبتها من 25 ل 30%. طب تاني قايمه اللي هي اسهم اول قايمه اسهم العوائد والكوبونات من 25 ل 30%. طيب تاني واحده اللي هي بتاعت النمو من 25 ل 30%، كده معانا ممكن اب تو 60%. طيب الاسهم المضاربات لو انت راجل خطير وبتتابع ومركز ممكن تخليها 20% بحد اقصى، وتوزعها برضو على سهمين او ثلاثه، او تاخد منها 10% تحطها في اول دور او تاني دور على حسب انت نفسك بتعرف تتابع، عندك خبره ولا لا.
طيب آخر كاتيجوري اللي هو لا يمكن أن يقل عن 10%، والجزء الرابع من محفظتك واللي لا يمكن يتغير، وهو السيولة. لابد من الاحتفاظ دايما بسيولة. ليه؟ عايز تنتهز فرصة، حصل هبوط مفاجئ، عم حموكش ضرب عم مين على قفاه راح السوق نازل، مش عارف مين فرقع بومبا فين راح السوق منهار، انت دايما معاك سيولة تلحق اسهم مثلا سعرها وصل لاسعار مغرية فتلحق تاخد فيها في الاسعار دي وتبيع في الارتداد، او انك تستغل اي فرصة بتحصل حتى بغض النظر عن الخسارة وتخش. او لو انت بقى كمان عندك السيولة دي كبيرة شوية او محفظتك ضخمة شوية، ممكن تستخدم السيولة الثابتة دي تحطها مثلا في حساب زي ساندر كلاودز، ان انت ممكن تتحرك منه للاسهم في اي وقت من الاوقات فيعمل لك عوائد، او انك تخش اكتتابات، مرحله تانية الاسهم حتى لو تعبانه، لان اكتتاب المرحله التانية ده احنا اتكلمنا عليه في فيديو لوحده، وقلنا ان هو بيحقق ربح شبه مضمون، وان كان بيبقى محتاج سيوله كبيره جدا والبروفيت بيبقى صغير، ولكن نو ريسك في اكتتاب المرحله التانية للاسهم. يبقى كده عرفنا الاربع اقسام والتقسيمه عامله ازاي، وكده المفروض محفظتك كبرت صغرت راحت جت، المفروض ان هي ما تزيدش عن 8 اسهم، لان انت مش هتقدر تتابع اخبار ولا تغيرات ولا تحركات اكتر من 8 اسهم في السوق. في ناس زي غيري بقى لهم كتير في السوق ممكن الدنيا تسمح لهم باكتر من كده، ولكن الحد الادنى من الاسهم للمحفظه المفروض على الاقل خالص يبقى 4 اسهم. اقل من كده انت بتحط ريسك كبير على اسهم بعينها ممكن ما تطلعش. وطبعا يجب التنويع في القطاعات. تاني حاجة في القطاع نفسه، المفاضلة ما بين الأسهم وبعضها بتتم عن طريق معايير تانية زي مضاعف الربحية، زي النمو، زي أخبار الشركة، يعني زي أحمد ده هنا بقى، أحمد مش زي الحاج أحمد، لا أحمد مش زي الحاج أحمد. عندك منفيس مثلا والنيل عملوا رالي كبير جدا في الأدوية، القاهرة والعربية واسكندرية لسه ما عملوهوش، هيعملوه الله أعلم على حسب هم هينزلوا أخبار ولا لا، وهكذا. دي المفارقات اللي مثلا سيدي كرير وقامك واحد جه عليه عرض استحواذ، طب هو ده اللي هيطلع، التاني يطلع في ديله، هيطلع في ديله بس مش زيه، لان احمد مش زي الحاج احمد. يبقى كده عرفنا الاربع اقسام المهمه جدا اللي لازم تقسم عليهم محفظتك، واوعى تنسى السيوله. والتقسيمه الثانيه هنتكلم بقى بعد كده في تفاصيل ازاي تختار ازاي تختار بين القطاعات، وازاي جوه القطاع تختار الاسهم والشركات، وازاي جوه الشركه تعرف السهم ده رايح فين وجاي منين. كل دي في شويه حاجات احنا بنحاول نعرف بيها مستقبل السهم، وطبعا التوفيق دايما بيكون من عند ربنا. يا رب دايما تكونوا بخير، ويا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو. سلام عليكم.